الو. ايوه ايوه نادي عمرو دياب عمل اغنيه اسمها جامده بس. جملك عليكي هذه الاغنيه، انت جامده بس. انا جامده بس يا انت اجمد عروسه دلوقتي في الوسط الفني، ويمكن ده عندنا سبق بنقوله من خلال برنامج ربع دست الستات. منى جلال اخيرا يا جماعه وافقت انها تتجوز، اخيرا معذبانا كلنا. مبروك يا قمر، مبروك يا جميله، مبروك يا ام قلب ابيض، مبروك انك فرحتي ماما. اهم شيء، اهم شيء ماما. الكلام الحلو ماما تعذبت معاكي قوي. ايوه انا امي متعذبه، بس ايه الكلام الحلو ده؟ الكلام الحلو ده لازم يطلع من واحده قلبها ابيض، من ست جميله، من ست بتحب اصحابها قوي. يعني انا بقى اللي هعيد عليكي واقول لك عيد حب سعيد عليكي، عيد حب، وكل اصحابك اللي بيحبوكي وانت في حياتهم مبسوطين بيكي يا حبيبتي، عشان انت قلب ابيض، حب بتدينا كده، حب على طول بتدينا بوزيتيف انرجي على طول، طاقه ايجابيه. انا بحبك جدا حبيبتي. مش ناسيه لسه، كنت بقول لمامي مش ناسيين ايام اسكندريه يا جماعه، ما احمد يعني بتعمل لنا اكل عظيم، فته وكوارع وعكاوي بقى انا بس وانت بتفسحيني وبتخرجيني. وانا عايزه اشوف بس رد فعل ماما النجمه سعيده جلال، اخبارها ايه اول ما عرفت ان منى حبت يا ناس ومنى وافقت تتجوز؟ هي بس خدي بالك هي لسه يعني فاهمه، لسه في شد وجذب ما بيننا وما بين بعض في الموضوع ده دلوقتي. بس تمام، هي نفسها ان انا اتجوز، نفسها ان يبقى عندي بيبي زي اي ام، واكيد انا كمان. بس انت حاسه في اوقات كده عندنا بيجي وقت اللي هو خلاص انت بتتخبطي، يعني اللي هو ايه ده، لا لا انا هتكلم، يعني في حاجه كده تخليكي تقولي والله ده الراجل المناسب او ده الشخص المناسب او لان اكيد الواحد لما بيتجوز مش عاوز بقى ينفصل. عاوز اقول لك ان العين بتبقى وحشه جدا، الناس كلها بتحسد من غير ما يبقوا فاهمين حاجه، هم الناس بتبقى فاهمه سوء، دي اتخطبت ايه، دي اتجوزت ايه، دي سعيده، مش كده خالص يعني. يعني العين ما مذكوره يعني، يعني لما النهارده نزلت ثاني يوم كان في خناقه وبتاع، فيعني انا مبسوطه الحمد لله. واحلى صدقه طبعا ان يبقى من عندك، عشان انت روح قلبي وانت عارفه انا بحبك قد ايه. وكل عيد حب وانت سعيده، وكل عيد حب وانت بتدينا الساعه بهجه كده على طول. احلى عروسه في عيد الحب. ما تنسيش طبعا الله يرحمه خالك الفنان المطرب الشعبي النجم شفيق جلال. اوعي تنسي احنا عايزين يوم الفرح هنرقص اول رقصه. أيوة. على اغانيه وعلى صوته. ومبروك يا منى، مبروك من قلبي، مبروك يا حبيبتي، مبروك. ربنا يسعدك وربنا يسعد قلبك دايما، ومسي قوي قوي، وبتيجي عدوله وبتيجي احمد واستاذ مجدي، وربنا يخليكوا لينا وربنا يخليكي ليا يا صاحبه يا جدعه يا جميله، بحبك. الف مبروك يا حبيبتي، وانا كمان بحبك قوي قوي، وبحب ماما، وبوسيها لي وقولي لها هابي فالنتاين داي. واحنا هنطلع فاصل يا جماعه، نطلع فاصل. يلا فاصل.